بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعت لكم فيديو جديد. طبعا اللي شاف الحلقه بتاعتي على التلفزيون، ناس كتير أوي خدت بالها وعلقت لي على البروش ده اللي انا كنت عاملاه لنفسي ساعتها وكنت لابساه. ده كان بروش كده، هقول لكم دلوقتي طريقه عمله. تمام. وده برضو كنت عاملاه ومنفذاه للمذيعه ساعتها. نقدر طبعا نعمل حرف عربي انجليش، طبعا نقدر ندمج حرفين مع بعض كمان. فالموضوع سهل وبسيط. عملت اشكال كتير قوي الفتره اللي فاتت، فهوريك كده اشكالها. كنت عامله حرف الام مع مجموعه كتب الكتاب دي، وعملت حرف الاتش مع البوكيه ده، وكنت عملت حرف الاي، وتقريبا عملت كذا حرف كده بصراحه، بس هم كانوا قريبين قوي من نفس الفكره دي. فيعني دول بس اللي انا عرضتهم لكم. اللي هيعرف او اللي هيشوف الفيديو ده كامل هيقدر ان هو يعمل اي شكل منهم. يعني هو بس بيبقى فرق حاجات بسيطه. انت بس هتعرف تقدر ان انت بس لو عرفت الطريقة دي والطريقة اللي هي بتاعة السيلفر والجولد تقدر تعمل اي شكل منهم. اذا كان ده او ده، دي طريقة ودي طريقة. تمام. اول حاجة انا استخدمت هنا ايه؟ اللي هي الشرايط الالماس، اللي هي الشريط ده بيتباع بالمتر، متوفر جدا في خامات في اي حتة. يعني لو برضو متاح عندي على التليجرام لو انتوا حابين. اول حاجة بعملها ان انا بقص طبعا من مقاس الحرف. طبعا اول حاجه طبعا الخشب، الحرف نفسه بيتقص خشب ليزر. تمام. خشب ليزر طبعا بعمله ابيض علشان مثلا ايه يبقى اقرب حاجه يعني. ممكن تعملوه سيلفر مثلا لو انتوا حابين. لو هتعملوا مثلا لون جولد ممكن تعملوا جولد. على فكره ممكن تعمل اسماء وحروف وكلمات كمان بحسب الحجم اللي انتوا عايزينه. ونقدر بقى طبعا نغير الكتابه بتاعه الخط نفسها. تمام. وطبعا لون ممكن كمان تهدوه هدايا لصاحبتكم، مش لازم يبقى عريس وعروسه بس. هديه لصاحبتكم، يعني اخواتكم برضو. يعني ممكن الناس تلبسه عموما يعني في اي حاجه، حتى لو مناسبه اي حاجه كاجوال. فمش شرط بس يبقى فرح او عريس وعروسه بس، فاهميني؟ اول حاجه انا استخدمت طبعا اللزق اللي هو البي 7000. تمام. يبقى هو الخشب بيتقص ليزر. تمام. وبعدها اللزق البي 7000. بعدها بقى اللي هو اللي بيتباع بالمتر اللي هو الالماس، الحبل الالماس. تعرفوا ان في نوعين الحبل الالماس، انا مصورها لكم نزلها لكم على التليجرام عندي. بيبقى في مسافه بينهم، وفي بيبقى ثابت عادي. ده مش عارفه اشرحها قوي بس هتشوفوا صورته يعني. التاني بقى بيبقى متحرك، نقدر ان احنا نحركه بسهوله جدا. اللي هيشوف الفيديو ده هيعرف انا قصدي ايه. هتشوفوا كده في نص الفيديو وانا بنفنش الشغل هقول لكم ازاي ده بقى الفرق بين المتحرك والثابت يعني. بقيس زي ما انتوا عايزين كده. بنقيس طبعا الطول بتاع الحرف نفسه، وبنقدر ان احنا نعمله زي شرايط كده جنب بعض. طبعا كل حرف يعني مثلا حرف الاي ده في حته رفيعه منه وفي حته سميكه. الحته الرفيعه ممكن نحتاج منها صفين، الحاجه السميكه دي ممكن نحتاج منها اكتر من صف يعني. تمام. هنرص يعني مثلا استخدمت هنا صفين زي ما انتوا شايفين. التانية طبعا عريضة شوية فهنحتاج مثلا 4 أو 5 حسب ما انتوا بقى بتضيقوا المكان براحتكم يعني. بعمل خلفيه من اللزق وببتدي ان انا اشتغل عادي. ميزه اللزق ده ايه؟ اللزق ده ميزته مهمه جدا ان هو اول حاجه ما بينشفش بسرعه، يعني هو بياخد وقت سيكه كده في الايه في الشغل. ليه بقى؟ عشان انتوا تثبتوا الحروف دي زي ما انا شغاله دلوقتي. هو على فكره انا مسرعه الفيديو كمان، يعني هو انا مش بشتغل بالسرعه دي. الفيديو ما خدش 10 دقايق طبعا انتوا عارفين، بس حركه الشغل وحركه ايدي دي هو ابطأ من كده كمان. لاني ببتدي ان انا اركز الحروف كلها تبقى مرصوصه، والحرف يبقى مرصوص عشان يبقى ثابت معايا. ميزه بقى ان ده ما بينشفش بسرعه، فهنقدر نحرك براحتنا الايه اللي نقدر نحرك براحتنا الحبل لحد ما يبقى مستقيم، ما يبقاش حته فيه معوجه. عكس الايه، عكس الامير لو حطيته هتحتاج انت تحط بسرعه جدا، وتحط مش هتلحق تحرك اي حاجه من مكانها، خلاص اتلزقت. فاهميني؟ بصوا هنا انا بحرك اتعوجت شويه ولا حاجه، بحرك براحتي خالص. دي اكتر حاجه ميزه فيه. بحس ان هو بياخد اكتر وقت، يعني مثلا بياخد حوالي 24 ساعه عشان ينشف. هو بينشف كده زي ايه؟ عارفين انتوا زي الريزن كده بيحتاج مثلا تصلب في الاول وبعدين اللي هو ينشف تماما. هو نفس الفكره كده. فبحس ان هو مثلا ايه بينشف كده مثلا في خلال 24 ساعه. هو بينشف وبيمسك نفسه تمام بعد فتره بسيطه، بس بحس ان هو عشان يبقى تمام قوي بياخد 24 ساعة. حتى اللي خد باله لو اشتغل من اللزق ده في البوكيهات بتاعة العرايس هياخد باله من حاجة زي كده، ان لازم تسيبوه فترة ينشف كده في اي حاجة، في فوزة ولا حاجة، قبل ما تبتدوا ان انتوا تجمعوا البوكيه مع بعض. بدأت ان انا بص، هو انا هنا عاملة تاج صغير كده برضو
وبدات ان انا الفه. طبعا بنعمل شرطه تحت وبنحاول بقى هنا. بصوا انا استخدمت صفين، هنا استخدمت اكتر من صف. بنفس الطريقه هنعمل نفس الفكره التانية دي. بصوا هنا اديني ايدي اتعوجت ازاي. انتوا مهما كان ايديكوا يعني بروفيشنال زي ما بيقولوا، ايديكوا برضو هتلاقيها بتطلع يعني تمام. يعني بصوا انا كنت بقول لكم على حوار ان هو يبقى بص ده اطول ازاي. إيه اللي بقى اللي يقول لكم ان دون ده بقى اللي هو بيبقى بص لما بحرك فيه بيبتدي ان هو يثبت معايا. ده بقى نوع من انواع الحبل ده اللي هو بيبقى فيه مسافة بينهم. ده اكتر حاجة حلوة جدا. ليه؟ بيبقى فيه براح، نقدر نوسع لو هي مثلا نوسع بينهم ونضيق بينهم براحتنا، غير الثابت. ده بيبقى فيه براح كده، نقدر كمان نلفه دوران، يعني بيبقى ليه تكنيك كده حلو. بصراحة بحب ده اكتر، الفرع ده. زي ما قلت لكم هو بيتباع بالمتر، وفي ناس بتبيعه مثلا بايه زي شلة كده مع بعضها. بصوا بحرك براحتي ازاي، وانا واثقه ان مش هينشف بقى ولا هيبهدل الدنيا. ده برضو اخر صف. بصوا على الرغم ان هو اطول شويه الا ان هو ظبط معايا. طبعا كل خط وكل ما هيستهلك صف غير التاني حسب الخط. تمام، لان انا ازقهم برضو مع بعض. ما تنسوش ان الخامات عندنا ان شاء الله متوفره كلها على التليجرام. ما تنسوش اللايك برضو. وده دعوه حلوه كده لطيفه. ده بقى انا هنا بعمل الحته الصغيره خالص دي. هنعمل فيها برضو 2 صفين جنب بعض. وتقريبا دي من اصعب الطرق بصراحه. يمكن الجولد اللي انا هعمله معاكم دلوقتي ده، الذهبي ده، اسهل بكتير، وهقول لكم ليه اسهل. وممكن نعمله في اسرع حاجه يعني. هقول لكم حالا. بصوا يا رب بس يكون الفكرة وصلت لكم، تقدروا تنفذوا اللي انتوا عايزين تنفذوه. ولو انتوا محتاجينه هو متوفر عندي يعني. ابعتولي على الواتساب واوفره لكم ان شاء الله. متاح عندي شحن محافظات، اذا كان خامات او اذا كان بوكيهات بقى وبوكس كاتب كتاب، ويعني حاجات عرايس من اولها لاخرها يعني. بصوا حركي بقى براحتك. هو اللزق انا واثقه في اللزق ان هو هياخد وقت على ما ينشف، فانا براحتي. بصوا شكله رائع كده. هو كده كان تحفه بصراحه. كنت بوريكم المروحه دي انا زودت بقى هنا 3 فصوص كده مختلفين. بص الفص القمر ده برضو. تعالوا بقى نشوف الطريقه التانية. برضو خشب ابيض بيتقص طبعا ليزر، ومتوفر برضو عندي على التليجرام. بصوا بقى الفكره ده. عارفين الاستراس ده اللي انا استخدمته معاكم في البوكيه بتاع الاميرات. بوكيه الاميره ده انا استخدمت معاكم نفس الاستراس بس كان السيلفر. ده بقى منه ذهبي. تمام. فانا صراحه كنت مستعجله جدا وماسكه الموبايل وانا بصور، بس انا قلت عايزه لازم اقول لكم برضو اوريكم الفكره دي. هنا بقى انا استخدمت الامير، وده عشان انا كنت مستعجله جدا. ما كانش عندي وقت ان انا بصراحه اسيبه ان هو ياخد وقت ينشف او حاجه. فانا عملت استخدمت الامير. عارفين الامير اللي هو بتاع صواني الشبكه اللي انا عملته معاكم في المرايه الاخيره دي. بينشف بسرعه. ده اللي هو مش متذكره اسمه قوي، بس انا وريته لكم قبل كده يعني، بتاع صواني الشبكه. الناس بتقول اللي هو الصاروخ، بس هو مش الصاروخ يعني. هو ده حاجه احلى من الصاروخ بكتير يعني. انا غلفته كله تماما بالمنظر ده بالامير. بعدين بقى هنبتدي ان احنا الاستراس طبعا بيتباع بالكيس كده. تمام. ومتوفر عندي برضو سيلفر وجولد وكده. بص ده الاستراس ده. فبدات ان انا اغلفه تماما بالاستراس. عايزه اقول لكم ان انا نسيت الاسم ده في الجاكيت من يوم التصوير. والحمد لله يعني اتغسل. اتغسل. طبعا خشب اتقسم نصين طبعا مع الغساله يعني. الحمد لله. فممكن بقى طبعا تعملوه سيلفر زي ما انا قلت لكم. غلفته بقى تماما كله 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 بالمنظر ده. مش عارفه كنت يعني بصور وانا ماسكه والدنيا تمام. بصوا مسكته بكل سهوله ازاي. ولا اكني الامير نشف في لحظه. لو حسيت ان الامير نشف معاكم بتزودوا امير تاني وبتكملوا عادي. تمام. بس اظن دي اسهل طريقه بالنسبه لكم. طبعا تعرفوا تعملوا سيلفر وكل حاجه. وده اللي هو بتاع اسمه الدبوس. عادي دبوس بيتباع برضو كده بالدبوس الواحد، وفي منه حجمين. بدأت ان انا نقطة شمع صغيرة من ورا ولزقته. عايزين تلزقوه بالامير تلزقوه برضو بالاي 7000 بهيلزق. هنا بقى انا استخدمت في
فصوص الألماظ الصغيرة اللي هي بتاعة البوكيهات حطيتها في الجنب. هنا دي الاسترس مع فصوص الألماظ، يعني حطيت فصوص الألماظ كلها وحطيت عليها الاسترس.